मुसाफा शरीक नंबर 103 से दरख्वास्त करूँगा कि वो स्टेज पर आए और अपना सवालिया लिफाफा उठाकर मुसलिम हज़रात को दें और स्टेज पर तशरीफ़ लेके आएंगे। السؤال الأول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات وما خلق الله من شيء وأن عسى وأملي لهم إن كيدي متين. وأملي لهم إن كيدي متين. أولم ينظروا في ملكوت الذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. أولم ينظروا في ملكوت السماوات وما خلق الله من شيء وأن عسى أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أولم ينظروا في ملكوت السماوات وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. ولقد ذرأنا يسألونك عن الساعة أيان مرساها
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمه ठीक है पढ़ें يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند الله قل إنما علمها عند ربي لا يجل قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. السؤال الثاني تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا تبارك بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وبين ذلك كان قواما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والصافات صفا بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ये थे शरीक मुसाफा रोल नंबर 103 जिनका नाम सुलेमान बिन मरजान खान था। ये जनाब कारी नसीमुल्लाह साहब की दरगाह से ताल्लुक़ रखते थे।